السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين مشاهدينا الكرام بالمغرب خارج أرض الوطن. في هذه الإطلالة أول شيء نبدأ به الصلاة والسلام على محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، ودعواتنا بالنصر والتمكين لكل اللاعبين ولفريقنا الوطني في النهائي المرتقب إن شاء الله. المثل تيقول منين يكثروا عليك العديان عرف راسك غادي مزيان. اسمع مزيان، منين يكثروا عليك العديان عرف راسك غادي مزيان. وهذا الفيديو هو في خاطر العديان رقم 1 ورقم 2، في خاطر صحاب كيسان ديال اتاي والحلوى الفقاص. الفقاص خلوه لي انا بوحدي كنفقس به العديان مع عصير بنان في كاس كبير للحمير، صحاب نظريه الجلسه والتبوهيل. الدكرمت الكريم ملكته والدكرمت اللئيم تمرده، الدق عليك الكرغولي وزيد عليهم حماقه مدرب مصر. ارتيت باش ما نعطيهش اكثر من حجمه، غنجمعوه هو في الميكسور، هو وخوه حسام والبراح البوق اللي حدانا. والناس اللي جاوا لبلادنا وشافوا الصور ومشاو كيديروا روبورتاجات وكيقول لهم شفنا في المغرب واحد الصور، حيت ما عارفينش قيمه الصور قال لهم داخل الصور كاين حاجه ومن وراء الصور كاينه زباله. يا وجه الزباله هو، ولكن راه قال لها الحسن الثاني الله يرحمه ليعلم الجميع مع من حوشرنا في الجوار. وهذا درس لاصحاب خاوه والجمهور ديال اكادير نشجع مصر كثر من اي بلد اخر. والله ما يقول لا فيكم مزيانه، والله وجابتكم الصمطه ما يعقلوا عليكم، واعتذر اللي في قلبي على لساني. والله حتى الأغلبية حاسدينا وما حمليناش، هربنا عليهم بسنوات ضوئية في الرياضة طبعا. غادي نكونوا قطعنا أشواط في الازدهار والرقي، وأكيد الجيران وعلى راسهم الكراغلة غادي ندقوا آخر مسمار في نعشيهم، وفي الأخير نتمناو الخير القدام والمنتخب يحقق المراد ونربحوا الكحلوشه ان شاء الله اللي كانت معكسه معنا سنين هذه. والسلام عليكم ورحمه الله.